Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Votre prof tu es de retour. Alors on va continuer. فين بقينا la dernière fois. Donc كنا في le cours de la trigonométrie, qu'on a fait les inéquations trigonométriques, les équations trigonométriques élémentaires. Voilà. Donc le premier exemple. Donc ce sont les inéquations trigonométriques راهم ساهلين ماشي حاجة اللي هي صعيبة غير هو فيهم شوية ديال خصنا نفهمو كيفاش كيتخدموا دونك غادي نحاولوا نقراو ليكزامبل وغادي نكسبليسيتي بدا ديسان اللي درتو معني سيغ ان شيما. دونك هو الاغلبيه ديال فهاد لو نيفو هذا اللي عندكم الاغلبيه ديال لي زينيكواسيون كيتحلوا بواحد الطريقه اللي هي غرافيك. فوالا طريقه غرافيك وراهم ساهلين ماشي حاجه صعيبه. دونك لا كيسيون سي ريزودر دون l'intervalle semi ouvert 0 de pi l'inéquation suivante sinus de x supérieur ou égal à 1 demi. Voilà. دونك كي نديرو نحلو هاد لينيغاليتي. دونك غادي نخليو هاد لو ديفلوبمون اللي دارو هما من بعد نقراوه حتى نوريكم لي فوتو اللي درت انايا. الوغ اون باس بور voir les étapes de résoudre l'inéquation. شنو عندنا في l'inéquation؟ عندنا le sinus de x supérieur ou égal à 1 demi. Voilà. Donc كنديسيني لو cercle trigonométrique. ناخد laser. Donc كنديسيني لو سيكل تريغونوميتريك ديالي. فوالا كوم سا كنديسينيه. دونك حنا كنعرفو بين لاكس ديال السينوس وهذا لاكس ديال الكوسينوس وهذا. فوالا. دونك بيسكو حنايا لينيغاليتي ديالنا شنو فيها؟ لينيغاليتي ديالنا فيها السينوس وفيها الان دومي. دونك غادي نمشي نبريسيزي على لاكس ديال السينوس هاد لو نومبر هذا ان دومي. دونك نمشي نرجع لا فوتو ديالي. دونك غادي نلاحظ بانه لاكس ديال السينوس هو هذا اللي غادي نجي نخدم عليه. هذا هو علاش غادي طلع الخدمه ديالي. دونك الديفلوبمون ديالي طلع على هاد لاكس هذا. فوالا. دونك غادي نمشي نديسيني لو بوين ان دومي اللي هو لو دومي ديال حنا كنعرفو بان لو سيكل تريغونوميتريك دو رايون 1. دونك هنايا لو 0 هنايا لو 1. دونك هنايا تجينا ان دومي. فوالا. Très bien. Donc pour l'instant il a précisé l'axe اللي غادي نخدمو عليه. précisé le point اللي كنديرو معاه l'inégalité ديالنا. دونك ندوزو لا فوتو اللي موراها. دونك لا فوتو اللي موراها شنو فيها؟ في داك لو بوين في داك لو بوين ديال ان دومي كنمشي كندير اون دروات اللي هي بيربونديكولار مع داك لاكس اللي راني خدام عليه اللاكس ديال لي زوردوني اللي هو ديال السينوس. فوالا. دونك شنو كنلاحظ بانه هاد لا دروات هادي اللي بيربونديكولار على لاكس ديال السينوس كتقاطع مع سكوب افيك لو بيريمتر ديال لو ساكل. فوالا في دو بوين. فين في دو بوين. فوالا. دونك هادوك لي دو بوين خصني نبريسيزيهم. دونك هاد لي بوين دو سو دي زابسيس. فين كاينين هاد دي زابسيس كاينين هاد دي زابسيس في الاخر في لو بيريمتر ديال لو ساكل. فوالا. دونك جو باس لا فوتو سويفونت. نرد le curseur. Donc je passe la photo suivante. يلا سيدي. الوغ لا فوتو سويفونت شنو هي؟ لا فوتو سويفونت لاحظ معايا بانه الان دومي هنا السينوس. شكون هو لابسيس اللي عنده ان دومي في السينوس؟ هو البي سور 6. فوالا. دونك راني حددت انايا ان بوين اللي هو بي سور 6. فوالا. لوطخ بوين لوبوزي ديالو لو سيميتريك ديالو بارابور لاكس ديال لي زوردوني هو اللي يكون هنا. ولا عقل شو النهار اللي كنا كنديسينيو لو ساكل تريغونوميتريك قلنا ملي كيكون عندنا ان بوين هنا وبغينا نحدو لو سيميتريك ديالو هنا كنديرو بي موان هذاك اللي عندنا هنايا اللي هو اللي كيعطينا 5 بي سور 6. دونك هاد لو بوين هذا اللي هنايا هو بي سور 6 وهنايا هاد لو بوين 5 بي سور 6. تري بيان. دابا ملي حددنا هاد المعطيات هادو عاد نرجعو اناليزيو داك لينيكواسيون اللي عندنا. شنو عندنا في لينيكواسيون؟ عندنا لينيكواسيون ديالنا شنو كتقولنا sinus de x supérieur égal à 1 demi. Sinus de x supérieur égal à 1 demi. C'est-à-dire quoi sinus de x supérieur égal à 1 demi؟ يعني السينوس فلاكس ديالو كيكون كبير على 1 دمي. فين هادي يكون؟ نرجعو لافوطو. دونك الا رجعنا لافوطو شنو غادي نلقاو فوقاش كيكون بان السينوس كبير على 1 دمي؟ هو فهاد البليصه هادي لان حنا السينوس كنعرفو بانه محصور ما بين الموانزه والان. وحنا لينيغاليتي ديالنا شنو كتقولنا حدد لي زابسيس اكس اللي كيكونوا في لو بيريمتر ديال لو سيركل تيل كو السينوس دو اكس كيكون كبير على 1 دمي. دونك فين غادي يكون في هاد الجهه هادي. دونك شكون هما هاد لي زابسيس اللي عندنا في لو سيركل ديالنا ياك اللي كيخليونا السينوس دو اكس يكون كبير على 1 دمي؟ هما اللي كيكونوا في هاد لو بيريمتر اللي ما بين بي سور 6 هاد لو بوين هذا اللي حددنا في الاول وهاد لو بوين هذا لو سيميتريك ديال بي سور 6. دونك فوقاش كيكون السينوس ديال اكس كبير على 1 دومي؟ هو ملي كيكون الاكس ديالنا محصور في هاد البليصه هادي تو سامبلومون. دونك غادي ندوزو نشوفو لا فيغور اللي موراها اللي توضح لنا اكثر. الوغ
Voilà, comme vous voyez, شنو عندنا لو سينوس ديالنا فوقاش كيكون سينوس دو اكس سوبيريور على ان دومي، هو فاش كيكون في هاد البلايصه هادي، وفي هاد البلايصه هادي شنو هي؟ il correspond aux abscisses اللي محصورين ما بين بي سور 6 و 5 بي سور 6. دونك لا سوليسيون ديال لينيكواسيون ديالنا سينوس دو اكس سوبيريور على ان دومي هي الانترفال بي سور 6 5 بي سور 6 tout simplement. Et voilà دوما لي زيتاب اللي كنديرهم باش كنخرجوا une équation élémentaire. دونك نرجعوا دابا للبي دي اف ديالنا. دونك شوف معايا مزيان في البي دي اف ديالنا شنو عندنا ريزودر دون لانترفال 0 دو بي لينيكواسيون سويفون سينوس دو اكس سوبيريور على 1 دو بي. دونك نمشيو نحولوهم هاد 1 دو بي اون سينوس ديالنا ب 6، دونك سي سينوس دو بي سور 6. دونك حدو حتى هما داروا الكراف ديالهم، حدوا لو بوين بي سور 6، حدوا لو سيميتريك ديالو اللي هو 5 بي سور 6 دو سامبلومون. دونك شكون هما اللي كيخليونا السينوس ديالنا كبير على 1 دومي؟ هما لي زابسيس اللي كاينين في هاد الارك هذا اللي محصور ما بين بي سور 6 و 5 بي سور 6. دونك لا solution de l'équation هو l'intervalle pi sur 6 5 pi sur 6 fermé. Voilà علاش لانه حتى pi sur 6 هي سينوس ديالها 1 دومي، و 5 بي سور 6 سينوس ديالها 1 دومي، واللي ما بيناتهم كيكونوا كبار من 1 دومي، حنا عندنا سوبيريور ايكال، دونك حتى هما غادي يكونوا داخلين، غادي يكون ان انترفال فيرمي. فوالا نتمنى انه ليكسبليكاسيون تكون مزيانه و bien détaillée. Sinon, si vous avez des questions et si vous n'avez pas bien compris, veuillez me poser vos questions sur le groupe WhatsApp. Et je vous conseille fortement de répéter la vidéo plusieurs fois pour bien comprendre cette tâche. Merci.